الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر عباده بالمسارعة والمسابقة إلى الخيرات، فقال سبحانه وتعالى: فاستبقوا الخيرات. وقال: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، الداعي إلى الصراط المستقيم والهادي إلى سواء السبيل، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فهدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة، وهدى به إلى الصراط المستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته، كما صليت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة المسلمون عباد الله، حقيقة المؤمن له حقيقة، والمؤمن له طبيعة. شبهه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه لا يكون إلا نافعا كالنخلة، فقد سأل النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه فقال: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المؤمن. فأخذ الصحابة يذكرون الأشجار ويتحدثون، ولم يستطع أحد أن يجيب النبي صلى الله عليه وسلم، حتى قال عليه الصلاة والسلام: إنها النخلة. وكان عبد الله بن عمر الذي سمع الحكاية جالسا، وهناك أبو بكر وعمر وكثير من الصحابة لم يجيبوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعبد الله كان صغيرا، فسكت لما وجد الكبار لم يتكلموا. بعد ما انتهى المجلس قال لأبيه عمر: لقد وقع في نفسي أنها النخلة، ولكنه لم يجب. فقال له أبوه: والله لو كنت قد أجبت لكان هذا أحب إلي. فشبه النبي صلى الله عليه وسلم النخلة بالمؤمن، فالنخلة يرميها الناس بالحجر وترميهم بالرطب والثمر. النخلة كلها منفعة، ينتفع الناس بكل شيء منها، يأكلون ويبنون بيوتهم ويستظلون بظلها ويحملون عليها أغراضهم في العروش وغيرها، وهي مستقيمة. شبهها ذكرها ربنا سبحانه وتعالى في القرآن: ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة هي النخلة أصلها ثابت في الأرض وفرعها في السماء مرتفع ومستقيم، وهي تؤتي أكلها
كل حين بإذن ربها، وينتفع الناس بثمرها بلحا ورطبا وتمرا، ويتخذون منه منافع في كل مكان وفي كل زمان. وكذلك المؤمن حاله هكذا، ينفع ولا يضر، يعطي ولا يمنع، يحسن ولا يسيء. هو حاله كحال المطر، المؤمن كالمطر، أينما حل، أينما وقع، أينما نزل نفع. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. المؤمن أقل شيء فيه إن لم يعطي الناس، إن لم ينفعهم، أقل شيء أنه يمنع أذاه عنهم، لا يؤذي الناس. سأل أبو ذر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال: الإيمان بالله والجهاد في سبيله. قال: يا رسول الله، لو أني قصرت في شيء من ذلك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: تعين صانعا أو تصنع لأخرق. يعني واحد يعمل عملا تعاونه في ذلك العمل، تمد له يد المساعدة والمعونة. أو تصنع لأخرق، واحد عاجز لا يستطيع أن يقوم بعمله، إما لأنه لا يعلم كيف يعمل، أو يكون كبيرا في السن لا يستطيع أن يقوم بعمله، أو يكون صغيرا لا أحد يرعى أعماله ولا يقوم بشؤونه فتعينه. هذه منفعة. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. قال: يا رسول الله، أرأيت إن عجزت عن شيء من ذلك؟ فقال عليه الصلاة والسلام: تمنع أذاك عن الناس، فهي صدقة منك إليهم. أقل شيء أن الإنسان إذا لم ينفع غيره بعمل أو بكلام يمنع الأذى، لأن أذى الناس مهلكة. قال سبحانه وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. قال عليه الصلاة والسلام: يا معشر من آمن بلسانه ولما يدخل الإيمان في قلبه لا تؤذوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإن من تتبع عورة أخيه فضحه الله ولو في رحله أو في بيته، والعياذ بالله. يظلم الإنسان غيره، يؤذيه بكلمة ليست فيه، يتهمه زورا وبهتانا. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال في أخيه ما ليس فيه، يعني ادعى عليه ورماه، أسكنه الله يوم القيامة في ردغة الخبال. قالوا: يا رسول الله، وما ردغة الخبال؟ فقال: عصارة أهل النار، يعني والعياذ بالله صديد أهل النار. لماذا؟ لأنه اتهمه بما ليس فيه ظلما. ولذلك قال: الكلمة الطيبة صدقة، إن لم تنفعه، إن لم تعاونه، إن لم تساعده لا تؤذيه، لا تتكلم. لو أن الإنسان قال كلمة سيئة على أخيه، هذه الكلمة تصور بأنها لو وقعت في ماء البحر تغيره، لأنها كلمة خبيثة والعياذ بالله. تصور ماء البحر الذي مهما وضع فيه من شيء لا يتنجس ولا يتغير، ولكن الكلمة الخبيثة، الكلمة السوء، الكلمة الظالمة تغير ماء البحر والعياذ بالله. فلا يؤذي الإنسان أخاه ولو بكلمة، ولا يتطلع ولا يتدخل فيما لا يعنيه، لا يتدخل فيما لا يعنيه. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه، شيء لا ينفعك لا يهمك لا تتدخل فيه. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
الصحابة سمعوا هذا الكلام وقاموا به، وكانوا يسارعون في فعل الخيرات. لا أقول يكفون عن الأذى، هذا شيء طبيعي، لكن هم كانوا يقدمون ويقدمون. أقل شيء أن يفرح الإنسان بالخير الذي يصل إلى أخيه. مر النبي صلى الله عليه وسلم ومعه عمر على بيت عبد الله بن مسعود، وكان عبد الله بن مسعود يقرأ القرآن ويصلي، فركع والنبي صلى الله عليه وسلم في خارج البيت يسمع، فركع عبد الله بن مسعود ثم سجد، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: سل تعطى، لأنك في موضع السجود تسأل الله سبحانه وتعالى، سل تعطى، ادعو الله. ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه وقال لهم: من أراد أن يأخذ القرآن غضا كما أنزل فليأخذه من ابن أم عبد، يعني عبد الله بن مسعود. عمر بن الخطاب فرح بهذا الخبر، فذهب مسرعا إلى عبد الله بن مسعود ليبشره بكلام النبي عليه الصلاة والسلام. فقال له عبد الله بن مسعود: والله لقد سبقك بها أبو بكر، يعني بشرني قبلك. لماذا؟ لأنه يحب الخير، يفرح لما الخير يأتي إلى أخيه، يفرح لهذا. فكيف إذا كان يستطيع أن يقدم؟ لأن الله قال: فاستبقوا الخيرات. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم ولزوم طاعته، وأحذركم ونفسي عن عصيانه تعالى ومخالفة أمره، فهو القائل: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. أيها الأحبة الكرام، كان صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب همة عالية، كلما يسمعوا فضلا وخيرا يسارعون إلى الامتثال وإلى الفعل، لدرجة أنهم أرادوا من شدة الرغبة في الأعمال أرادوا أن يزيدوا على ما كان يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما جاء ثلاثة إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن العبادة، كيف كانت عبادة النبي صلى الله عليه وسلم؟ فلما علموا بها يعني رأوا أنها قليلة، وقالوا: وأين نحن من رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، أما نحن فنحتاج إلى الزيادة. فقال أحدهم: وأما أنا فأصلي الليل ولا أنام. وقال الآخر: وأما أنا فأصوم الدهر ولا أفطر. وقال الثالث: وأما أنا فلا أتزوج. أرادوا إيه؟ أرادوا الزيادة، أرادوا أن يفعلوا أقصى درجات ما يستطيعون. فلما سمع النبي عليه الصلاة والسلام بذلك قال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أما إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، فإني أصلي وأرقد، أو أصلي وأنام، وأصوم وأفطر، وأتزوج، فمن رغب عن سنتي فليس مني. فردهم النبي عليه الصلاة والسلام إلى الاعتدال وإلى التوسط، لم ينههم عن الصلاة ولا عن الصيام ولا عن هذا، إنما الاعتدال. هذا يدلك على إيه؟ إن عندهم همة ورغبة عالية في العمل الصالح. وجاء الفقراء أيضا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتكون ويقولون: يا رسول الله، ذهب الأغنياء بالأجر كله، يصلون معنا ويصومون ويفعلون ويفعلون، ولكن عندهم أموال يتصدقون وينفقون فيزيدون علينا في الأجر. فالفقراء يشتكون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا، إن الأغنياء سبقوهم بالأموال. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: فإن الله قد جعل لكم ما تتصدقون به. كيف نتصدق؟ قال: بكل تسبيحة صدقة.
تقول سبحان الله صدقة، وكل تحميدة الحمد لله صدقة، وفي قولك لا إله إلا الله صدقة، والله أكبر صدقة. يستطيع الإنسان أنه يتصدق ويأخذ أجر الصدقات بهذه الكلمات. حتى قال وفي بضع أحدكم صدقة، يعني الإنسان إذا أتى أهله له صدقة. قالوا يا رسول الله كيف هذا؟ كيف يأتي أهله زوجته ويكون له صدقة؟ فقال أرأيتم إذا جاء ذلك في الحرام أيكون عليه وزر؟ قالوا بلى. قال فإذا أتى ذلك في الحلال كان له أجر. رحمة من الله سبحانه وتعالى. لذلك نحن نريد أن نكون مثل هؤلاء نافعين، على قدر الأعمال الصالحة تعمل. إذا فتح الله لك بابا في العمل الخير في الخيرات تفعل، إن لم تستطع لا تؤذي الناس. يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تؤذوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. اللهم آمن روعاتنا واستر عوراتنا واحفظنا يا ربنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح لنا أزواجنا وأصلح لنا أولادنا وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اشف أمراضنا وارحم أمواتنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة.